الحمد لله الذي قدرنا في سابق علمه بالفضل والإحسان، وزين بجواهر الجمعة ركاب الشهور والأعوام. رب العالمين الذي ربنا في الدنيا بنعيم الألوان، الرحمن الرحيم في القبور والديوان، مالك يوم الدين فيه يحكم بالعدل والبرهان. إياك نعبد حق العبودية في كل حين وآن، وإياك نستعين على جميع الأعداء من الجن والإنس والشيطان. اهدنا الصراط المستقيم بالاستقامة على التوحيد والإيمان، صراط الذين أنعمت عليهم بالهداية إلى سبيل الجنان، غير المغضوب عليهم من أهل الكفر والشرك والطغيان ولا الضالين من أهل الأهواء والبدعة والعصيان. آمين إجابة لله تعالى ولرسوله شوقا إلى لقاء الرحمن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة كاملة موصلة إلى الجنة والرضوان. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه إلى آخر الزمان. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.